احنا ضعفنا منك بالذات، ولا تخلي علاقة سهيلة بعباس تأثر على علاقتك بيها، لأنها هي تحبك وانت بتحبيها. لا طبعا مفيش حد هيأثر علينا على فكرة، ما كان حتى واحد راح يدخل بيناتنا. انا ودينا اخواتات والكل عارفين هذا الشيء. اخواتات لا الموضوع كبير. هانو، هانوم جزائرية اكيد على حساب هدرتها. دودو علي اسم مصر، علي اسم مصر الغالية. ايه؟ سموني مصرية بنت بلد جدعة، وعندي شخصية جديدة وقت الجد بس كل حنية. دودو غني مال القمر، بنحبك قوي. زوزو حاضر يا زوزو. مال القمر ماله، ما جيناش على باله. مال القمر ماله، ما جيناش على باله. مال القمر ماله. يلا طلعنا يا مدينه. اوكي يا جماعه اسكتوا شويه. لا حد يقرا. دينا ستوب توكينج اباوت سهيلا وإيهاب وعباس اون تيرم اون تونيزي مي سهيلا فيرو. اوكي يعني عبد لك ما تكلميش على سهيلا وعلى إيهاب وعلى عباس، ونحبوك احنا في تونس. وسهيلا خط احمر يعني مش خط احمر، يعني ستوب عن سهيلا ما تعرف تخيل تونس. عناية دينا خليكي دايما مع عباس، نظراتكم لبعض تقتل، نحبكم مع بعض. وغني اغنية رومانسية. اغني اغنية رومانسية، اغني اغنية رومانسية مثلا. حبيته بيني وبين نفسي، وما قلت لهش اللي في نفسي. ما اعرفش ايه بيحصل لي لما بشوف عينيه، ما بقتش عارفه اقول له ايه. ما اعرفش ليه خبيت عليه، بضعف قوي وانا جنبه بسلم عليه. سارة صوتك حلو جدا يا دندن، وانت فخر لمصر، ويا ريت تقربي من عباس ودينا ومحمد سعد. انا من دينا بعد. حاضر حاضر زي ده. اوكي ايه رومانتية منوية. اوكي ده من فريند مينا. دينا يا بنت النير، ركزي في الايفال وخلي دايما وخليكي دايما مع هايدي وسعد وعباس. وسؤالي للكل، كيف الاكاديميه من غير هايدي؟ وحشه وحشه جدا. الاكاديميه من غير هايدي وحشه جدا. ليش تحكي عن سهيلة؟ انا ما حكيتش حاجه عن سهيلة على فكره. انا كلمت سهيلة في وشها وقلت لها اللي كان مضايقني، وكان موقف غلط، وكان سوء تفاهم. سوء تفاهم، وبالاخر طلعت القصه مش زي ما كنا مفكرينها. وكل دي القصه هم اللي بيعرفوا احسن اكتر قصه مظبوطه اصلا. هني عاشوا. دينا بنت البلد الجدعه، خليكي قويه وتدربي اكتر، وخليكي دايما مع ولاد بلدك، وغنوا لي شعبي، وسلمي لي على مروان وفاتن وشنطال. لوزة لوزة وقالت لي لما سألتها انت الضحية. الدنيا ماشية بدارة حطيت عليا. وقالت لي لما سألتها حرام يا دنيا مش كده، تكير عليا كل ده. ما تاخدنيش كف في ده، انا مش شبيه.
العسل يا قمر. مش بنحب نشوفك زعلانة ابدا، انت صوتك تحفة وانت اصلا جميلة جدا. وسلمي على علي عندك على اللي عندك بحبكم. اه فكرتوا علي حبيبة قلبنا. صح صح لحظة فيروز دينا بنموت عليك بالذات يا بنت النيل. بالدرجة الكبيرة خليك دايما خليك دايما بتضحك. خليك دايما لولاد بلادي إيهاب وسوكا وحنون. ثانكيو فيروز. دينا يا ريت ترتقي وبلاش كلام عن هايدي وهي مش موجوده. كلام هايدي حق ايه؟ كلام هادي حرقك قوي كده. طب اجتهدي ايه؟ ما بتعتيش ليه؟ ما بتعتيش في التابلو. انا عمري ما اتكلمت عن هايدي، بالعكس شيء يشرفني ان بنت بلدي تبقى احسن مني بكتير. بالعكس انا فرحانه جدا، وكلام هادي مش ضايقني جدا خالص تماما. وانا عملت كل اللي عليا والله في التابلو، يعني غنيت ورقصت على قد ما قدرت، بس هحاول ابقى احسن ان شاء الله. وعمري بجد ما اتكلمت عن هايدي من ورا ظهرها، بس يمكن انتوا شفتوا حاجه اكتر من كده. ثانك يو موني ثانك يو. دودو كنتي عسوله وصوتك حلو، وبالتوفيق خليكي مع هايدي وبيسو وسعد وانيس، وغنوا النشيد الوطني المصري. يلا بينا يا بلادي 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 لك حبي وفؤادي. بلادي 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 لك حبي وفؤادي. مصر يا أم البلاد للأسف. هايدي مش هنا مسكرة. غدا دينا البنوتة الجدعة خليكي دايما مع ولاد مصر سعد وهايدي وعباس، وسلميلي عليهم وغنوا زحمة يا دنيا العدوية، وسلمي وسلام المروان وفاتن وعلي ومرتضى. قادر رندا زحمة يا دنيا زحمة زحمة. عباس ياسمين الجزائرية. ثواني. أنا بحب عباس ابن بلدي كأخ كبير ليا. هذا جواب دبلوماسي. لا مش جواب دبلوماسي. أخويا. كل أصحابي اللي هنا الشباب بحبهم كأخواتي. وأكيد ليا يعني تقارب مع أولاد بلدي أكتر، يعني بيفهموني وبيفهموا. ياسمين ياسمين